عسلامة ومرحبا بكم في فورماسيون دوت نت. إن شاء الله باش نحاولوا معناها نقراو دوت نت معناها من الأول للآخر. نتمنى إنه الفورماسيون هذه تفيدكم برشا. يلا معناها نبداو نشوفوا البلان تاعنا باش يكون أول حاجة باش نشوفوا الانترودكسيون سي شارب. باش نقراو زاد الكلاس إريتاج بوليمورفيزم اللي هي معناها أهم نوسيون اللي هي النوسيون معناها أورينتي أوبجي. بعد تالي باش نشوفو لي كونفيرسيون دي تيب معناها باش نكونفيرتيو لي تيب وباش نقرا مع بعضنا ان شاء الله لي زيكسيبسيون. ابري اون فا ديكوفري معناها التيب انونيم الاكسبرسيون لامدا ميثود ديكستنسيون. باش نشوفو اللونجاج لينك اللي هو يقرب شويه معناها لللونجاج اس كيو ال، لكن مش كيف في حاجات باش نشوفو الانترودكسيون تاع الدوت نت فريم ورك اون جينيرال. نتعداو من بعد تالي ان شاء الله باش نشوفوا الفونتيتي فريم ورك والديزاين باترنز اللي هي هما على الاخر باش تخلينا معناها ننظموا الابليكاسيون تاعنا. الديزاين باترن هي باترون دي كونسيبسيون. ابري اون فا معناها اتيديي مع بعضنا ان شاء الله لاسبي دوت نت اللي هو بور معناها بور ديفلوبي دي ابليكاسيون ويب بازي معناها على دوت نت. وننهو ان شاء الله الفورماسيون تاعنا باكزامان. يلا ما نطولش عليكم نبداو. اول حاجه بالنسبه للانترودكسيون سي شارب. بالنسبه للكاتريام اني سبري دونك باش تقروا انتم الماتير نتاعكم اللي هي معناها الدوت نت باش تشوفوا شويه حاجات على السي شارب. اما اهم حاجه انا خرجت لكم توا اهم حاجه اللي هي معناها كيفاش يخدم معناها السي شارب. على خاطر انت كيف باش تعرف السي شارب كيفاش باش يخدم باش يسهل عليك الدوت نت في برشا حاجات. دونك السي شارب علاش باش نستعملوه احنا علاش هما قالوكم شويه سي شارب؟ علاش خاطر معناها on va utiliser C Sharp afin معناها d'assembler une application développée avec .NET. معناها باش نحاولوا نربطوا C Sharp نخرجوا في الاخر معناها الابليكاسيون .NET. باهي اول حاجه كي نحلوا الفيزيوال ستوديو تاعنا باش نخدموا كود ولا دونك الكود هذاك يتسمى كود اون لونغاج سي شارب. دونك هو الكود سورس نتاعنا. باهي بعد تالي انتم اون فوا عملتوا ران ولا اكزيكسيون تاع الكود نتاعكم شنو باش يعمل هنا الكومبيلاتور؟ اول حاجه الكومبيلاتور باش il va analyser le code instruction par instruction. une fois ما فماش معناها لا ايرور سيمانتيك لا ايرور سانتاكسيك لا حتى شيء باش الكود نتاعنا il va معناها الكومبيلاتور il va transformer notre code en code en langage intermédiaire. باهي لهنا في السي شارب مش كيما في الجافا والا في السي بلس بلس في لي زوتر لونغاج. لا الكومبيلاتور اش يعمل؟ il va transformer الكود سورس البروغرام بينير. في السي شارب لا il va transformer notre code source en code en langage intermédiaire اللي هو ماهوش بروغرام بينير ماهوش دي 0 و 1. دونك البروغرام هذا اللي هو الفيشيه معناها الكود en langage intermédiaire الاكستنسيون تاعها هي .exe. باهي دونك اش معناها بوان اكزو؟ معناها لهنا باش يخرج لنا فيشي بوان اكزو. لو بوان اكزو ديما نعملوا لها معناها باش نكزيكوتيوها ما عندناش حل. ديما فيشي بوان اكزو راك انت باش تكزيكوتيها معناها دونك يا ديجا اكزيكيوشن. دونك بعد تالي باش يجينا ان اوتر بروغرام اسمه كومبيلاسيون دو كومن لانجويج ران تايم اللي هو معناها يتسمى اناليزور بروغرام دو بروغرام. الاناليزور دو بروغرام هذا شنو باش يعمل؟ باش يمشي يقرا الفيشيه هذه اللي هي كود اون لونغاج انترميديير il va vérifier سي معناها فما ايرور ولا يشوف السيكوريتي ولا اون فوا جاوب باين فيها حتى مشكله. دونك il va le transformer en vrai programme binaire. هكاك تولي الابليكاسيون تاعي تخدم وتشوف في الكونسول فزت معناها تشوف باغ اكزومبل حتى في شي ميساج هذا هو شنو يصير من داخل معناها. دونك هكا نكونوا عملنا معناها انتروداكسيون خفيفه نضيفه على السي شارب. حاولت معناها لو ماكسيموم اني نقص معناها في الكور خاطر الكور طويل برشا. دونك حاولت نخرج اهم حاجات. ان شاء الله في الفيديو الثاني باش نشوفوا النوسيون اورينتي كيما حكيت لكم
بلا. دونك ميرسي بور فوتر اتونسيون، وما تنسوش معنا باش تبارطاجيو الفيديو بينات بعضكم باش تستمتعوا. نتقابلوا في الفيديو الثاني ان شاء الله. سلامة.